وش رايك انت مثلا في شباب باور؟ okay كويسين. شباب باور مرت عليهم مرحلة، يعني انا اذكر فترتهم في البداية اللي كان شايلهم مثلا اللي هو شونق يعني. وانا صدق ما كنت اميل واجد المحتوى اللي يسوونه، لان كنت احسه يعني مستهدف جمهور اصغر سن من كذا. يعني زي ما تقول يبغى يجذب انتباه الصغار انه كيف يشوفونه كذا، عكس فالكونز مثلا اللي كانوا يستهدفون الجميع والصغار، يعني انا كان يجذبني اكثر. اللي صار غيروا في اعضاء الفريق، زودوا ناس، جابوا ناس رهيبة يعني تتكلم انت عن خلودي 25 راي ذا ريان مجرم جيمز والشباب هذول يدحوا مثلا تسعات مستر فيفا لما دخلوا انا كنت اقول هنا في شيء قاعد يصير، خليني اتابعهم.